ايهو مبروك علينا وهذه البداية والحمد لله، الى النصف النهائي، الى النصف النهائي. ميريكان مشات، هارا فرنسا ولا النرويج، النهائي ان شاء الله باذن الله. الحمد لله، المنتخب المغربي يفوز بالنتيجة والاداء على منتخب امريكا القوي، تا هو ما ساهلش، فوزنا عليهم ب3-1. صحافة زيكو، تفرجوا تفرجوا الرياضة كي دايرة في المغرب، ما شاء الله. المنتخب المغربي وفوزي لقجع يحطوا كره القدم منتخبات في مستوى عالي. تخيلوا طحن اوروبا، اسبانيا هي اللي صنعت الكره دقدقها، البرازيل صنعت الكره دقدقها، كوريا الجنوبية في اسيا دقدقها، ميريكان دقدقها. يعني ما شاء الله، جيبوا لنا فرنسا ولا هذا النرويج. فرنسا اصلا مع حساب ديال 2022، اليوم خاصك حساب يخلص ديال 2022 ان شاء الله باذن الله. المنتخب المغربي يفوز بالنتيجة والاداء. الف مبروك على الشعب المغربي، والف مبروك على كاع المغاربه، والف مبروك على فوزي لقجع بهذا الانجاز وهذه الكره اللي حطها في المستوى العالي.